بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. نرفع أسماء آيات التهاني والتبركات لمقام مولانا صاحب العصر والزمان، أجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل مخرجه، بمناسبة ولادة خامس الأئمة الإمام محمد الباقر صلوات الله وسلامه عليه. راجين من المولى عز وجل أن يعيد هذه المناسبة علينا باليمن والبركات وتقبل الأعمال والطاعات ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. يا لبيت رسول الله، يا لبيت رسول الله حبكم فرض من الله، في القرآن أنزله كفاكم كفاكم من عظيم الشأن أنكم من لم يصلي عليكم، من لم يصلي عليكم لا صلاة له. ذول احنا شيعة علي، ما بينا غير الوفي والمخلص الصابر. ذول احنا شيعة علي، ما بينا غير الوفي والمخلص الصابر. وما يوم غرنا الزمن ندري الزمن غادر، مليان كل قيم. تسمعني ولا؟ صلوا على محمد وآل محمد. ذول احنا شيعة علي، ما بينا غير الوفي والمخلص الصابر. وما يوم غرنا الزمن ندري الزمن غادر، مليان كل قيم ماضينا والحاضر. رغم البينا جرى، رغم الذي بينا جرى، ما نذل ونكابر، حتى طفلنا بدمع لو كحل الناظر. ذبينا ثوب الحزين الليلة ويا الفرح بشواقنا نساهر، ونقدم التهنئة للمصطفى وفاطمة والكل قلب طاهر، ونعلق شموع الفرح، ونعلق شموع الفرح في مولد الباقر. جمعنا جمعنا كل غصن زاهي، جمعنا كل غصن زاهي، جمعنا الليلة بمولد الباقر،
جمعنا جمعنا تهاني الليلة من هذا، جمعنا جمعنا نزفها للنبي سيده البرية صلوات. بارك الله بك، بارك الله بك. إن شاء الله مأجور في هذه الليالي المباركة. القمر هو بداله وجه طه بجماله، القمر هو بداله وجه طه جماله، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار وحده، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار، وجه طه بجماله وجه طه وحده. القمر هو بداله وجه طه بجماله، القمر هو بداله وجه إيه، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار، هي وجه طه بجماله وجه. الشباب ليش تعبانين؟ ايش بيكم؟ ما لا انتوا شباب، اريد صوت صوت يهز هذا المحفل. القمر هو بداله وجه طه بجماله، القمر هو بداله وجه إيه، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار، عنك تحكي الاخبار يا وجه طه بجماله وجه اي. القمر هو بداله وجه طه بجماله، القمر هو بداله وجه طه عنك اي، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاطهار، عنك وجه طه بجماله وجه جميلك البصر حسن يخطفه، حرت بك الخلايق شرد وصفه، جميلك البصر حسن يخطفه، جميلك البصر حسن يخطفه، حرت بين الخلايق شرد وصفه، على خدة نام الشامة تغفى، على خدة نام الشامة تغفى، كل آية جمال الباري حفة، كل آية جمال الباري حفة، وصف حسن استحالة وجه طه بجماله، وصف حسن استحالة وجه اي، جمالك العقل حار يا خامس الأطهار، جمالك العقل يا خامس الأطهار، وجه طه بجماله وجه يلا يلا. القمر هو بداله وجه طه بجماله، القمر اي، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاط، عنك تحكي الاخبار يا خامس الاط، وجه طه بجماله وجه إيه، إمام الباقر ويا محلى اسمه، إمام الباقر ويا محلى اسمه، أخذ حسن وجمال النبي وعلمه، الوجه بجمل معاني الباري تمه، بدر وجهه يشع والخال نجمه، بجر وجهه يشع والخال نجمه، يشع نورة وتلالة وجه طلب جمالة، يشع نورة وتلالة وجه طلب جمالة، تاهت بك الأفكار يا خامس الأطهار، تاهت بك يا خامس الأطهار، وجه طلب جمالة وجه طلب القمر هو بدالة وجه طلب، وجه طلب عنك تحكي الاخبار يا خامس الاط، وجه طلب جماله وجه هلا هلا ايه، وجه طلب جماله وجه نجوم الكون تضوي بس ضواله،
تلاشى واصبح بظلمه ومتى تلاشى اصبح بظلمه متى نور البقر يشع بسماها نور البقر يشع بسماها ايه نور البقر إيه ربنا على شانه وعلى جاه ربنا على شانه وعلى جاه ربنا على إيه شاعد واحسب خصاله وجه طلب جماله شاعد واحسب خصاله وجه طلب جماله مثلك أبد ما صار يا خامس الأرض مثلك أبد ما صار يا خا وجه طلب جماله وجه القمر هو بداله وجه طلب جمال القمر عنك تحكي الاخبار يا خا عنك وجه طلب جماله وجه الى خادم الحسين انيس الخفاجي الكربلائي من الله الحسن والوجه آية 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 جمال من وجد بين البرايا جمال من وجد بين عشقناه احنا عن علم ودراية عشقناه احنا عن علم ودراية الى بنص القلب دقينا راية الى بنص القلب دقينا الى اعظم دلالة وجه طلب جماله الى اعظم دلالة وجه طلب جماله تشع من وجهك انوار يا خام تشع من وجهك انوار يا وجه طلب جماله وجه القمر هو بداله وجه طلب جماله القمر عنك تحكي الاخبار منو يا عنك تحكي الاخبار وجه طلب جماله وجه الورد ياخذ عطوره من ولينا الورد ياخذ عطوره من ولينا الشمس تاخذ ضواها من جبينا الشمس تاخذ ضواها من جب القمر يترك سما ويتعنى لينا القمر يترك سما ويتعنى لينا يقل انت القمر وانا رهينة يقل انت القمر وانا رهينة يقل انت القمر وانا القمر يكتب رسالة وجه طلب جماله القمر يكتب رسالة وجه طلب جماله إلك دلال يختار يا خاف إلك دلال وجه طلب جماله وجه مس الدنيا بالباقر زهية مس الدنيا بالباقر زهية وتغنت بالفرح كل البرية وتغنت بالفرح كل لا تحكي وتغنت بالفرح كل اي سعادة مولدة خير وهدية سعادة مولدة خير وهدية نثرنا الورد بالحب على الوطية نثرنا الورد بالحب على الوطية منو يوصل مثاله وجه طلب جماله منو يوصل مثاله وجه طلب جماله إلك نفديها الأعمار يا خامس الأطهار إلك نفديها الأعمار يا خامس الأطهار وجه طلب جماله وجه القمر هو بداله وجه طلب جماله القمر عنك تحكي الاخبار يا يا خامس الاطهار وجه طلب جماله
وجه طه بجمال وسرنا فرحنا بمولد الباقر فرحنا بمولد الباقر وسرنا وعلى نهجه وعلى نهجه ترعرعنا وسرنا وسرنا هو يعرف ظاهرنا وسرنا وسرنا هدفنا خدمة أولاده لزكية صلوات كل عام وأنتم بخير ونسألكم الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.